وش هنعيد وش هنقول. هي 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 هي, هي يا بناتي، يا سمعوا لي يا بناتي، يا كي تقولي الراجل ما عطانيش قيمة، وسمعوا لي يجي النهار اللي غادي نختفي من هذا التيك توك ومن هذا، نختفي نموت ونروح، ولكن كلامي يبقى في رسانكم يا بناتي. ديروا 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 كلامي في رسانكم، راني غير نعطيكم. سمعوا لي يا بناتي، كي تقولي الراجل ما عطانيش قيمة، الاولى اعطي قيمة لعمرك، خليني من الراجل، اعطي قيمة لعمرك. سمعي لي يا بنتي، نتوما البنات تاع اليوم صار لكم كيما القمح، جيتو نايضين كي الصابه، ولكن ما بنتوش عروقكم، ما حكموش مليح في الارض، ما ترعرعتوش وما خرجتوش. سمعوا لي يا بناتي، العروق نتاعكم ما حكموش مليح. كيفاش اخالتي سلطانه؟ mais راكي تمشوا للفيترينات غير قدرتي وتشوفي هذيك الكسوة معروضة على ديك البوبيه تعجبك وتقولي نجيبها، ما تقيسيها ما تجيكش. مانيش نعمم كاع على البنات، كاين اللي ما تجيش لبناتي وما تزعفوش مني، من راني نهضر لكم، راني نرد لكم في رسانكم. ما تجيش عليك تقولي كيفاش البوبيه عجبتني فوقها بصح من قستها لا. سمعوا لي يا بناتي، ما تسمحوش في رواحكم. سمعوا لي غادي نقول لكم، mais تعطي قيمة لعمرك، تحافظوا على عمركم، تلعبوا ال sport غير في دياركم، غير في دياركم تتحركي هاك، تدخلوا لي دوك الكروش، تنقصوا شوية من الماكلة، ديروا الريجيم بناتي، تصبغوا الشعر. ما تقولي ليش الهم، الهم ليه الغم حتى يحله رب العالمين، غادي تحلية انتيا. سكتي سكتي سكتوا شوية، بصح خدمي على روحك، خدمي على عمرك، ابغي عمرك، البسي عاودوا كيما راكي تشوفيها على هذيك البوبيه راها ميته ولبستها تعجب من يلبسوا بوبيه ميته، بصح من يحط لها حاجة كاع ماشي مليحة ويزيرها فوق البوبيه تبان البوبيه تغوي. لو كان يفوت عليها الراجل يقول لك بوبيه راها خير من مرتي، خاطرش علاش ديك البوبيه ما تاكل ما تشربها ميته، يعرضوا عليها غير الكسوة. لكن انتي الروح، انتي الحياة، انتي الدنيا. كيفاش تسمحي في روحك؟ الكرش خارجه، الشعر شايب، راني لاهية راني شاقيه. لا، عطي لروحك قيمة، عطي لروحك كيما راكي تعطي وقت لروحك باش تاكلي، عطي وقت لعمرك، صباغتك، حمامك، لبستك، كل شيء لك. نجو عند الراجل، الراجل قيسيه في الثقيل، لا بغيتيه يبغيك قيسيه في الثقيل، بصح حاجة اللي ما تقيسيش فيها، البسي وعاودي، والبودوري راه قاطع، هذا البودري راه قاطع الطريق. هذا وقتكم يا بناتي، هذا وقتكم، راه جاي واحد الوقت اللي يفوت وقتكم تقعدوا تبكوا عليه. كي تعطي روحك قيمة وتلبسي وتغيري من شكلك، الراجل راه يبغي الشكل ماشي كيما حنا ناس بكري. حنا ما ناس بكري غول يدخل على غولة ويبغيها ويديها ويجيب معاها الولاد، بصح دروك الشكل، الشكل يا بناتي.